عزوز سلامتانا تقبلوا نايزا يوتيوب شانل تعزبتي كم تصنحوا نزوان زدلنا يوم حبريتاتات حيزلكم قريبا لخو نمكتتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي بركز زبالو حبريتاتات نابيت مستصعانو أقدموا ملغتي دما نوتيفيكيشن نخبت حكم زيناتات بوان نختكتاتلون نزا يوتيوب شانل سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواقع يترسعون قدما منستر إسرائيل بينامين نتانياهو أب حفشو قباي حورات هاقرات أبزسمو مدارم أبلعلتان هاقر فلسطيم أفلطو زهابا معرابوين هاقرات متقعت فنيوم نتسو قمتي ملكة حفرتي لو بمتقوع نايهود مقتال واقع يخفلي كبل تحنيوم نتانياهو نا مدرخ أبزده يولو زنابر أوان عسرت تاتسب سلطانات ديبلوماسياتاتن بدد بمبال كابتا أدراش بمتقوم حالو منابر ترحوك ترف كيليوم أبدأ قدما نخونات إسرائيل أنصار غازا زقاومو سلفنياتات أب تايمز سكوير تأكيبهم ترأيما لو إسرائيل أب غازا بزو سدتو وتادراو سقمتي حالة قراو تقطة سعيب اللالهم أبزسو من زي عباي بريطانيا فرنسا أوستراليا انكالوت هاقراتن ناقر فلسطيم أفلطو بمهابن نابزل على ترزو عريقو لهم نتانياهو أب مخفة مدارو أما خلاي مبراغ نسل إيران كبلوم نايوكلنا وق زكايدو زبالهم قجلتات زرق خار تقريبو لهم نتخارتا دما اتمرقم إليزو تصوعهم كاتيلو إسرائيل أبز حالف عامت أبلع اللي هزبو الله لين لبانوسن حتى يمنن حماسن أب كازان إيرانن والتادر أو سرحيتات أبريهو أمريكا أبسنا أبلع لي نيكولاس هاوي بوتاتات إيران فوردو بزكايدو تو دبداب نبريزيدنت دونالد ترامب مسكينو أتي بشوعة تقم تخلتش عسان سلستان بحماس أبلع على إسرائيل زتخيد متقعتين مستي بعصر حدا مسكرم أبلع على أمريكا استفتم متقعتين بممسسال مدارو قتيلو أتقدم منستر إسرائيل أبقازا متنات عليت فتيما زبل مدام دمتا مرمار كومشن حبرات هاقرات بمتاق أتخسي مسارت الويلو بتوسخي إسرائيل نابقازا زاعتو متأنا حاجز دي مدي إلا تدرتو على زبل بحيالو تكالات حبرات هاقرات نزوات مقلت والناس يقوم أبن حاسة حدا بحبرات هاقرات زرقف تكال أب كتما غازا عطوا قاتيمو خمزول لرقاقيتو نيرو بيت صحفة نتانياهو اتقدم منستر مدار قدم مسمعو واتحدر وحيل إسرائيل زرابو أملا تقزاتم كمز سمعنا مقبار أبتقى حصور قازام أبنيت عنت مخاين مقل حدم تخسكال عزيزو لهم بتوسخي سلايا إسرائيل أبقازان زركبو سبات نموبايلاتهم بمسرسار مدارو بقاتتا خمزة محلالة فقاليتو لهم أبقازا زركبو منجتات قنا ناب تليفونهم ملأخت خمزة متأمم حبيرهم نتانياهو علامة نايت سقمتي نتوم جهود تحيزم زلو إسرائيلوان ملأختن مبتاح مخاني قاليتوم أبنديم كوينو أتوم عطات جغانونا كبل زنبابا خوينو قدما منستر نتانياهو كاب حبرات هاقرات بغاتتا زاربوكم زلخو نحنا نحانتي كاليت كوام أي رسعناكم من ملا حزبن إسرائيلن أبقون نخميوم أي ندانا قرنينا نخلاتكم نابيتكم كساب زي ملسنا دما أي نعرفني لهم أبقازا 4 شومنتن جهودات كم زركبون عسرا كاباتهم بهوت كم زلوني قمات دحروي كفال مدرو نابقروا بت إسرائيل زقنع خوينو منقست ليبانوس حزب الله عدكون مفتاح زقابرو زولو تعري كحيلو تلابيوم مراح تقاوم سلفي ياير لابيد نقلوتو نمدر ناتيانيهو نقيف اللوم زدخ من زجدرن كمون بزح متلال زلوه مدرم قدماي منستر كم زرعي قليتوم ناتانياهو أبكندت نتي أبلع لها قروم زور زولو برتع وحجز ألين نخونتات إسرائيل كم زقاددو أبي اكستحيف اللوم ناتانياهو مدار مسود أنا ويحكي تصنح دونالد ترامب نغازيت أن يتاتاب زهابو مقلتين بزعبا قازانا بسمم معنى مبتاح زغربا كم زمسل حبيروم توسخ زرزر كوانتا زيهابم أبقربا جيزي سمم مقراز كقبر كم زخل بزحات قمتات يبولوم منقست إسرائيل أبقتش عسان سلستان كينات كازا كابز جمرات حزوم أخقرا وان غازيت أن يتاتنا وشمت كازا كاتو سلزخل كلم بخلتي يوم وغانا زغرب كسي نمرقاقات أتساقا مخين اللوم قال غازيطنياتات كن بسراويت إسرائيل تسانيوم نابتي أب تحت قوزتروم زركب بوتام كبتحو كيلوم يم سراويت إسرائيل بشوعة تقم تختش عسان سلستن بحماس أبلع لدوا إسرائيل نزتفت ممتقعات ملاش نمهاب أبقازا وتهدراو سقوم تجميريوم كابسوع جميرو دما بو حدوثان حموشن شحن حموشن 204 سبات أبقازا 5 تقتلوم بحماس زم حدر منيستر الطعنا يحبر زمدنا إيرتران أمريكان كابينابي بزبل سفيع تسابتاب وطي يركب بريزانتي سياسة أفوركي أبتقدم 10 حملة مس تلفزيون إيرترا زكايدو قال محتتن هاجرو مس أمريكا تقوم دخل فتر دليت كم زلوا قاليت نيروم
እቲ ፕሬዝዳንት ነቲ ናብ ብረታዊ ቃልሲ ዝመርሕ ሕዱር ኣጠማምታ ውሳነን ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ ሃገራዊ ናጽነት ኤርትራ ብምጥቃስ እናተተኻኽኡ ዝመጹ ምሕደራታት ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ኣብ ዝሓለፈ 80 ዓመታት በደል ኣብ ርእሲ በደል ክፍጽሙ ጸኒሖም እዮም ብምባል ሕጂ ግን ዝምድና ክልቲአን ሃገራት ምስ ምልሶት ትራምፕ ክመሓየሽ ተኽእሎታት ከም ዘሎ ተንቢሁ ነይሩ። ኣብ 2016 ትራምፕ ፕሬዝዳንት ኣሜሪካ ኮይኑ ስልጣን ምስ ሓዘም መንግስቲ ኤርትራ ምቅያር ፖሊሲ ክመጽእ ትጽቢት ከም ዝገብር ዘትሕዝትኡ ነዊሕ ደብዳቤ ከም ዝጸሓፈ እውን ይጥቀስ እዩ። እንተኾነ እቲ ዝተገብረ ምንቅስቓስ ንሓደ ዓመት ከም ዝቐጸለ ዘተንብህ ቃለ መሕትት ፕሬዝዳንት ኢሳያስ ዝተረፈ 3 ዓመት ተወሰኾ 4 ዓመት ዘመነ ባይደን ዝተኸስረ ዓመታት ክብል ይገሊጽዎም። እቲ ደጋጊሙ ጽምዶ ክብል ክገልጾ ዘምሰየ ተበግሱ ኤርትራ ንምምሕያሽ ዝምድና ምስ ኣሜሪካ ኣብ ዝመጽእ ዓመት ክጅምር ምዃኑ ዝግለጽ። ምክንያት ከቕርብ እንከሎ ድማ መሪሕነት ኣሜሪካ ኣብዚ እዋን ዓበይቲ ውሽጣዊ ዓለማዊ ጉዳያት ተጸሚዱ ከም ዘሎ ብምእማን ምስ ሕጂ ኣብ ዋሽንግተን ዝረአ ዘሎ ምሕቋን ምስኡ ከይተረበሽናን ከይተሃወኽናን ናብ መደምደምታ ከይከድናን ነቲ ኣብ ናይ ባይደን ግዜ ኣቋሪጹ ዝነበረ ጽምዶና ኣሓዲስና ክንቅጽለሉ ክንክእል ኣለና ክንቅጽሎ ድማ ኢና ኢሉ። ቀጺሉ ድማ ቀደም ስሩዕና ይንብልን ኢና እዛ 2025 ንዓና ትጽንሓልና ቀዳምነታት ስለ ዘለዎ ነቲ ቀዳምነቶም ከዓ ነኽብሮ ነተን ዝመጽኣ 3 ዓመታት ግን ብዘይ ምስልካይ ክንከደን ዘለና እየን ብምባል እቲ ውሽጣውን ዓለማውን ኩነታት ከም ምኽንያት ይቐምጥ። ካብ 2026 ጀሚርካ ክሳብ 2028 ጽቡቕ ክስራሕ ክኽእል ኣለዎ ድሕሪ ምባል ኣብ ዘረብኡ ፕሬዝዳንት ኢሳያስ መምሕዳር ትራምፕ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ጽቡቕ ጽምዶ ንኸይፈጥር አንጻርና ሰፊሕ ዘመተ ይካየድ ኣሎ ብምባል ድማ ናብ ኢትዮጵያን ካልኦት ሓይልታትን ዘነጻጸረ መግለጺ ሂቡ ነይሩ እዩ። ዝምድና ኤርትራን ኣሜሪካን ካብ ነዊሕ እዋን ኣትሒዙ ብጥርጣረን ምትፍናንን እስትራቴጂያዊ ፍልልይን ዝግለጽ ኮይኑ ይጸኒሑ። ክልቲአን ሃገራት ብቑልዑ ተጸባእቲ እኳ ተዘይኮና ኤርትራ ንዝጸንሐ ፖሊሲ ወጻኢ ኣሜሪካ ዘለዎ ዓሚቕ ዘይምትእምማን ብንጹር ዘይገለጽ ስርሕታት ምትእትታውን ካልእን ክትከስስ እያ ትስማዕ። በአንጻሩ ግን ኣብ ቀዳማይ ዘመነ ስልጣን ትራምፕ ሓላሓሊፉ ተስፋታት ተራእዩ እዩ። ኣሜሪካ ብወገን ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ምስ ሰብኣዊ መሰላት ዲሞክራስያውን ኢቆዋማውን ምሕደራ ብዝብሉ በተደጋጋሚ ነቐፌታ ክትቕርብ ዝጸንሐት ኮይና ብተራን ኣሳላጥነትን እታ ብኤርትራውያን ብትርእ እትውቀስ ሱዛን ራይስ ድማ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ እገዳ ከም ዝጸዓን ጌራ እያ። ኤርትራ ኣብ ልዕሊ ኣሜሪካ እትቕርቦ ቅሬታ ካብ 1950ታት ዝጅምር ኮይኑ ኣሜሪካ ኤርትራ ምስ ኢትዮጵያ ብፌደሬሽን ንኽትቁረን ንውሳነ ሕብራት ሃገራት ዝተጻወተቶ ወሳኒ ተራእዩ ብቐንዲ ዝለዓል። ኣብ 1950ታት ጸሓፊ ጉዳያት ወጻኢ ሕብራት መንግስታት ኣሜሪካ ዝነበረ ጆን ፎስተር ዳላስ ብዓይኒ ፍትሒ ክርአ ከሎ ርእይቶ ህዝቢ ኤርትራ ኣብ ግምት ክኣቱ ይግባእ ነይሩ። እንተኾነ ንስትራቴጂያዊ ረብሓ ሕብራት መንግስታት ኣሜሪካ ኣብ ዞባ ቀይሕ ባሕርን ንስለ ኣህጉራውን ጸጥታ ሰላምን ኤርትራ ምስታ መሓዛና ዝኾነት ኢትዮጵያ ክትቁረን ኣገዳሲ ይኸውን ክብል ነቲ ዝነበረ ኩንነት ብንጹር ቃላት ተቐሚጡ ይርከብ። እዚ ስጉምቲ እዚ ብቐንዱ ብጂኦፖለቲካዊ ዝሕል ኩናት ዝተደፋፈአ ኣሜሪካ ኣብ ዞባ ቀርኒ ኣፍሪካ ህለዋ ንምርግጋጽ ንናይ ሽዑ መቐናቕንታ ዝነበረት ሕብረት ሶቪየት ንምድራትን ካብ ዝነበራ ድሌት ዝብገስ ነይሩ። ኤርትራውያን ግን ነዚ ውሳነ እዚ ድሕሪ ናይ 50 ዓመታት መግዛእቲ ኢጣልያ ዝሰዓቦም 10 ዓመት ምምሕዳር እንግሊዝ ዝበዝሕ ህዝቢ ኤርትራ ንዘሕደሮ ናይ ነጽነት ድሌት ዝዓምፀፀ ውሳነ ምንባር እዮም ዝዝክሩ። እቲ ፌደሬሽን እውን ኣብ መወዳእታ ኣብ 1962 ኢትዮጵያን ኤርትራ ብሓይሊ ክትሕውሳ ምኽንያት ኮይኑ ን30 ዓመታት ዝቐጸለ ኩናት ናጽነት ኣበጊሱ እዩ። ኣብዚ ኩሉ እዋናት ግን ኣሜሪካ ንስርዓት ኢትዮጵያ ብምድጋፍ ኣብ ኤርትራውያን ዋሽንግተን ኣብ ምዕፋን ሓርነታዊ ቃልሶም ተሓባባሪት እያ ዝብል ኣረዳድኣ ማዕቢል እዩ። እዚ ይኹን ግን ኣሜሪካ ነቲ ኣብ 1991 ኩን ዝኾነን ኣብ 1993 ወግዓውነት ዝለበሰን ናጽነት ኤርትራ ብወግዕ ብምቕባል ምስ ኤርትራ ሓድሽ ዝምድና ከም ዝፈጠረት ዝፍለጥ እዩ። ንመጀመርታ እዋን ኣብ ሰነ ናይቲ ዓመት ድማ ኣብ ኣስመራ ቤት ጽሕፈት ቆንስል ብምኽፋት ዝጀመረ ዲፕሎማስያዊ ርክብ ኣሜሪካ ኣብ ታሕሳስ 1993 ናብ ምኽፋት ኤምባሲ ተሰጋጊሩ ነይሩ እዩ። ፕሬዝዳንት ኣሜሪካ ነበር ቢል ክሊንተን ኣብ 1995 ኣብቲ እዋን ፕሬዝደንት ጊዜያዊ መሰጋገሪ መንግስቲ ኤርትራ ንዝነበረ ኢሳያስ ኣፈወርቂ ናብ ኦቫል ኦፊስ ብምዕዳም እታ ሃገር ኣብ ጎደና ዲሞክራሲ ንዝጀመረቶ ሓያል ስጉምቲ ኣድነቐቱ ገሊጹ እዩ። ብዶብ ዝተሳበበ ኩናት ኤርትራን ኢትዮጵያን 1998 ክሳብ 2000 ምስኡ ተተሓሒዙ ዝመጸ ምዕባለታት ድማ መቐየሮ ዝምድና ክልቲአን ሃገራት ምዃኑ ዝፍለጥ እዩ። ብድሕሪ እውን ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ብዙሓት እገዳታት ክወርዱ ክኢሎም እዮም። ኣብ ቀረባ እዋናት ድማ ዶናልድ ትራምፕ ኣብ 2016 ናብ ስልጣን ኣብ ዝመጻሉ ኤርትራን ኣሜሪካን ነቲ ሓርፊፉ ዝነበረ ዝምድናአን ከም መሓይሽኦ ተራእየን ነይረን እየን።
كمزي أبزني حجي قلم تيغو زتنبهم أبقدم إبرة ترامب كتشحن عسى شدشن إساياس أفوركي بوزح زي تلمدا زمثلن نينكو حقو سكان تسفام زهب كانا زحزن نتي أبلع لتهاجر زنبرم تغطخو قدلن لعلونا تخبرني خلي زبل تثبيت إرترام زملكت كم زنبرا يزقمتم أبتا حساس كتشحن عسى شومنتن تحقق صحاف قدات وصا أمريكا أبدا أفريكا زنبرا تيبور ناجي ناب إرترا بمبتاح مس بريزيدانت إساياس أفوركي سفي حزته أكايدو منبارو ذكر كوينو نزام الكيتو منستر زينا إرترا بريزيدانت إساياس هاجرو مس أمريكا زلوام أمت حقق تسرته موق زمدنا نمدنفع هانت تصمدو كتكايدلو تكمزلا بتويتر حبيرو منباري ذكرن 50 عامات زتبدلنا نرس عيو أبزبل حدش مجلس بريزيدانت إساياس نقدميت المخادم أنت كقال كابكت الشعيسان شدشان كسابكت الشعيسان شو منتن أبزلو 3 عامات زمن السلطان ترامب بعد ما عنا كسر حلو مخانمي تزاريبهم ممحدر ترامب أبزو وان عبيتي ناي مصر إسراحة تجميرو كمزلو بمملخات ما أبزو حجي بزحات كوناتات النحلف يخدلو ناي يوكرين لو زي تودأ ناي تشاينا أي تودأنا لو ناي باناما غرينلاند كندا أزوم كدربيو زتصنحو بالونات ودي أمالو كمزيهم بالونات نفاسنا وسدو مسكدا كل نجار مرققا مسمتم بدحريو كوفيلنا كندرادا داينيلو انت خونا اتتصنو حتى امامتا بوليسن امريكان ايرترا تراي زي كونس ابتو زوباتاتون كغير كما عرر لو بمبالي زمغوتم اتحيزو امريكا بايت تراب فلاي ابزوبا دما بحفشام بسنك زتختلتو غوغي زبلو بوليسيتات زصعب عنوت مزغوب داتا لنايلو كم زفلت منغستي ايرترا اب ميازو 2021 بتمساسل قنا ممحدر بريزيدنت امريكا جو بايدن نتا ابقرن افريكا زلو بوليسيتات كما حيز او عينيريوم اتشعو زوات مجلتي نممحدار بريزيدنت نبر باراك اوباما جورج بوشن بيل كلينتون زتختلون زبلو غوغي بوليسي بمنقاف اتشعو زنبر ممحدار بايدن نتا ابقرنا افريكا زختولو بوليسيتات الاي متعرراي كغبرو لي صوع ابت مجلتي منغستي ايرترا بريزيدنت ترامب اكو 16 اب سلطان دحر ممصوم نوتوم ألتاو زبالون بوليسيتات نمقرام مسمم حدارو نطف تصمدو بمقبار نوتوم زنبرو تصاقماتو مفتحتاتهم زنصر سفيح سند كم زرخبا منيسر قدات وصا إيرترا حبيرو نيرو زرزر تحستو نايتنا أمريكا زتوهاب سند جن انتاي مخانو بنصر يتتقسن انتو خانا خم أقل لتصا بريزيدنت إيرترا أبزني قدام قال محتتوان اوان بايدن زتخسر 4 عامات مخانو بمتقاس زتقبر اللوط بوليسي كم زي نبرا ملكيتهم وسيخو ابت حجي إيرترا تدليو زلا تصمدو جن حريا واشنطن تراي كونن ماليا زي بلوم لوبيتات لو انصار زنحنا ندليو كابز غودوبنا نتوم لوبيتات ككايدو حيلتات لو نتخ كايد زخل صمدو عنقفاس زفطرلو زتفالالي رايتات لو بمبال كغاطم زخل بودهتاتون اميتيوم زمدنا خلتين هاجرات حجنتاي ملكع كحزي خون زبل حتوم زمت 3 عامات سلطان ترامب زملسو خونيوم نابتني مودات حبريتا مسنسجر ممحدار أبي حمد دحر حجي ناب تجرين إيرتران أنت زميتهم تميلنا أيكن رؤينينا قبلو أمرار حفانو برغادي جنرال تفرا ما مقاليتهم كالي أمرار حفانو مري وداجو بوغنم بركت زبالو مروخاتا لونا دحر مبالوم نخم كيح مسكازا أمسولو تكالات أوعي تقريبا مالوم تمالوين ولدي حويسو أبستفلالي خبابيتات كللام حرم كينات كايرو عيلونا مسينالوم أبسمين اندبوب مبالو بركت زبالو خبابيتات حيلو خوينات كابزو اللع لوم ربعي معاد تحليف اللوم تمالي كابنقوها تحيزو بزتخايدة بخبت أتوار زتحقزة مكيار تقسيم حدا منكس قاسات نايتا ختما خوكوارز كيرو لوم كاوقحتا تحيزو أبول ديان جنتو برن مچارين كمون كبهر دارنا ولدي أبزوت خبابيتات حلوق 5 تخيلون تقليت لهم حدا نبر نايتا ختما بركت زبالو نيمسار حدمتي يسمعني ريلو لهم كمون بانكتا تعاتيهم تشكركرتي دويلا بركت زبالو بعد سلطانات منقست بلصقنا كابت خباب رحيقهم وعيلهم تبايل لهم أبسمين ولو بزتخايد خوينات مخنات بأماي تغطرو ناي منقست إتيبيا سراويت انتسوهم بأماي تغطر دما كمز تمارخو تفليت لهم ناي تزوبا ناي فانو حيلتات زت حبابور مرار حفانو مري وداجوم زلعالو غطر زلو مرخ سراويت حيزنا لنا سلازي دما كم كيح مسكال زامسولو تكالات تصاوعتنا نقربو لمي لما لهم كالا أمرار حفانو برغادي جنرال تفرى ما موغانم حج حيلتات فانو كام مكل خالنا متكع السقاقرو لو زبل دحرم العالم بحدا متكعتي نغفلة ورزعت مسارح خويناتنا مرخنا نركبي لو مالوم منقسي إتيبيا بتدقاقا مزاقات موزولو سعرتيو زبل واسعي بوم دمام لمون كالي أجندا كفتر يتعرالهم كندما دحر حجي ناب تقرين إيرتران انت زميتو سقيلنا ايكن ريون كبلو تسامع مالوم እኛ ምድር አንሰጠውም ከዚህ በፊት የተደረገው ከመጠን በላይ ነው እኛ በሌላ መንገድ ነው እነሱ በየተራ ታርጌት አድርጎ አላማ አድርጎ
በየተራ እየጨፈጨፈና አይናችን እያየ በእኛ በኩል ዝም አንለው። ይሄን አውቆ ነው ሲገባ፣ ይሄን አውቆ ነው ከኋላው እንደምንከመርበት አውቆ ነው ወደዛ ሊያደርገው የሚችለው። ስለዚህ እነሱ እየተጨፈጨፉ እነሱ እየተመቱ እኛም እስከሚደርስ እንደማንጠብቀው እሱም ያውቀዋል፣ እኛም እናውቀዋለን። እውነታው ይሄ ነው። አንዱ ላይ የሚደረግ ምት በቀጥታ አካላችን እንደተመታው ቀን ነው በዛ ነገር ላይ እርምጃ የምንወስደው። ይሄን አውቆ ነው መግባት ያለበት። እዚ ከምዚሉ እንከሎ ድማ እዚ ሰራዊት ምብራቅ ምክልኻል ኢትዮጵያ ኣብ ዞባታት ጎጃምን ደቡብ ጎንደርን ምንቅስቃስ ፋኖ እናሰዓበ ስጉምቲ ብምውሳድ ሰላም እቲ ከባቢ ይኽብር ኣሎ ክብሉ ምክትል ላዕለዋይ ጀነራል ኢታማጆር ሹም ሰራዊት ኢትዮጵያ ጀነራል አበባው ታደሰ ተዛሪቦም። ጀነራል አበባው ታደሰ ኣፈጻጽማ ልኡኽ እዚ ምብራቅ ኣብቲ ከባቢ ዝተፈጥረ ሰላም ጠሚቶም መግለፂ ዝሃቡ ኮይኖም ብመሰረት እዚ ኣመራርሓ እዚ ሰራዊትን ሕገ መንግስታዊ ሃገራውን ሉዓላውነትን ብጽኑዕ ፍቅሪ ሃገርን ጥቡቕ ዲፕሎማስን ይፍጸማሉ ለከብሉ ተዛሪቦም። ጀነራል አበባው ታደሰ ሰራዊት ኢትዮጵያ ኣብዚ ሕጂ እዋን ጽንፈኛ ንዝበሎ ጉጅለ ፋኖን ኣብ ደገ ንዘለው ጸላእቱ ልኡኽቶ ንምቕባል ንዝፍጽሞ ዘሎ ተግባር ሰራዊት ኢትዮጵያ ብሓያል ብቕዓት ይከላኸለሉ ክብሉ ተዛሪቦም ኣለው። ጀነራል አበባው ታደሰ ኢትዮጵያ ድሌታን ዕላማኣን ንምስላጥ ሰራዊት ኢትዮጵያ ግቡእ ክፍጽም ክብሉ እውን ተዛሪቦም ኣለው። እምበኣር ክቡራት ተዓዘብቲ ነዚ እዋን ዘደለኽዎ ሓበሬታ ዝመስል ነይሩ። ብኻሊእ ዜና እስካዕ ንራኸብ ሰላም።